لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. في هذا الوقت من كل عام ومع وقوف المسلمين على جبل عرفات ترتدي الكعبة الشريفة حلتها الجديدة، حلة من الحرير الأسود المنقوش بخيوط دقيقة من الجاكارد كتب عليها: يا الله يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. هذه ليست مجرد قطعة قماش، بل رمز مقدس يوحد قلوب المسلمين في كل بقاع الأرض. وفهذه المناسبة التي تتكرر مرة واحدة كل عام نتذكر قصة صناعة كسوة الكعبة التي تفردت بها مصر لعقود طويلة، وكانت ترسل في موكب مهيب حتى تصل إلى بيت الله الحرام. تبدأ الحكاية بعد فتح مكة مباشرة. امرأة كانت تبخر الكعبة فاشتعلت النار في الكسوة دون قصد، فماذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قام بنفسه بيديه الشريفتين بكساء الكعبة مجددا بخبرات يمانية بيضاء وقماش قبطي من مصر. هكذا كانت البداية، ومنذ تلك اللحظة أصبحت كسوة الكعبة مسؤولية عظيمة تتنافس عليها الأمم الإسلامية. أول من طلب كسوة الكعبة من بيت مال المسلمين كان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فصنعت الكسوة في مصر على نفقة عبد الله بن عمر رضي الله عنه، وسلمها إلى بني شيبة للقيام بكساء الكعبة. ومع مرور الوقت أصبح لمصر نصيب الأسد في صناعة الكسوة، خاصة خلال العصر المملوكي الذي دام فيه احتكار مصر لهذه الصناعة أكثر من 275 عاما. في عام 661 هجريا كان السلطان الظاهر بيبرس أول من كسى الكعبة في عصر المماليك. وبنفس الحين بدأ موكب المحمل المصري، جمال وخيول مزينة واحتفالات شعبية، وكسوة الكعبة وغرفة النبي صلى الله عليه وسلم تحمل وسط تكبيرات وهتافات في موكب يحضره السلطان وكبار رجال الدولة قبل الانطلاق نحو مكة. ولم تكن مصر تبخل أبدا، فالملك الصالح إسماعيل أوقف 3 قرى كاملة خصيصا لتمويل الكسوة. ثم جاء السلطان العثماني سليمان القانوني وضم 7 قرى أخرى إلى الوقف. ثم في عهد السلطان سليم الأول تولت الدولة العثمانية إرسال الكسوة من مصر بانتظام، وكان أمير الحج المصري يحملها كل عام في موكب عظيم يقطع الصحراء حتى يصل إلى الكعبة. لكن في عهد محمد علي باشا توقف إرسال الكسوة من مصر 6 سنوات فقط، لكن سرعان ما عادت، وتأسست دار صناعة الكسوة بحي الخرنفش في القاهرة عام 1233 هجريا بالقرب من شارع المعز. هذه الدار التي شهدت حكايات المجد ما زالت قائمة حتى اليوم كشاهد على زمن عريق. لكن في عام 1962 أسندت المملكة العربية السعودية شرف صناعة الكسوة لنفسها، فتوقفت مصر عن إرسالها بعد أن أدت هذا الواجب لعقود بكرامة وفخر. لا تزال متاحف مصر تحفظ بقايا هذا المجد. متحف سوهاج القومي ومتحف النسيج بالقاهرة فيهما قطع أثرية نادرة تروي قصة كسوة الكعبة المصرية، قصة عن شرف لم يكن حكرا على بلد، بل مسؤولية حملتها مصر باسم كل الأمة الإسلامية. اكتب لنا في التعليقات، هل كنت تعرف أن الكعبة كانت تكسى بأياد مصرية؟
لا تنسى الاشتراك في القناة لمزيد من القصص العظيمة من تاريخ أمتنا.